بداية المعركة، وبدأت مبارزة بين الطرفين في اليوم الأول. فخرج من المسلمين عبد الرحمن بن أبي بكر لملاقاة أقوى رجال الروم، فأجهز عليه وعلى 4 آخرين. فقرر فاهان بدء المعركة خوفا على معنويات جيشه الذي شاهد النزال الخاسر. وبدأت بعدها المعركة. بدأ الروم زحفهم نحو المسلمين، وقيل إن صوت زحفهم كان له دوي كدوي الرعد. فلما رأى خالد ذلك أمر جنوده بالثبات ما أمكن حتى تنكسر شوكة العدو ويضعف هجومهم، فيبدأ حينها هجومه المضاد. وأراد التركيز على فصل الجيش البيزنطي عن قواعده وقطع إمداداتهم. حاول خالد استدراج البيزنطيين جنوبا باتجاه الطريق المفتوحة للمسلمين لضمان استمرار إمداداتهم والانسحاب إذا خسروا المعركة، ونجح في ذلك حيث أبعد البيزنطيين عن طريق إمداداتهم الآتية من الشمال، واستدرجهم إلى أودية صغيرة ضيقة شديدة الانحدار حماية لجنوده. وانتهى اليوم بإصابات شديدة في المسلمين من نبال الروم. في اليوم الثاني حاول الروم مباغتة المسلمين أثناء أدائهم صلاة الفجر، وهاجموا ميمنة المسلمين بقوة فأجبروهم على التراجع حتى المعسكر. وهناك تدخلت نساؤهم وقاتل بعضهن معهم، ووزعنا الجمال حول المعسكر وربطنها، فتوقفت أحصنة الروم عن التقدم لما شمت رائحة الجمال الهائجة، فعرقل ذلك تقدم الروم. وفي الميسرة عانى جناح يزيد بن أبي سفيان، وأجبر على التراجع إلى المعسكر. وقد استغل الروم انشغال خالد بن الوليد بالميمنة، فظنوا أنهم تمكنوا منهم حتى ظهرت خيالة خالد الذي كان يتوقع مجريات المعركة، وأرسل فرقة لمهاجمة وسط جيش الروم، واستمر في طريقه إلى الميسرة، وهناك قطع المدد عن الأعداء. وكان القتال هذا اليوم شديدا على المسلمين، وتدخل خالد في الميمنة والميسرة وحاصر المشركين هناك حتى أجبرهم على التراجع وأعاد ضبط المعركة لصالحه. وفي اليوم الثالث حاول فاهان إعادة الهجوم على المسلمين، وأظهر الروم تقدما كبيرا، فاضطر الجناح الأيمن إلى التراجع، فتدخل خالد عبر الثغرة قاصدا محاصرة الروم، فقتل فيها كثيرا من الروم الذين انسحبوا من فورهم بلا تنظيم، فأوقف خالد بذلك المعركة يومها لصالحه. وفي اليوم الرابع استمر فاهان في هجومه، وأمر قناطير وجبلة ببدء المعركة، وتعرض المسلمون لضغط شديد هناك. ثم أمر فاهان بتقدم قواته الأرمينية واليونانية ببطء، فقلق خالد من هجوم شامل قد لا يقدر على صده بعدما استشهد كثير من جنده. حاول خالد بن الوليد تخفيف الضغط على ميمنة جيشه حينها، فناور مناورات ذكية أدت إلى تراجع الأرمن، فتراجع جيش بيزنطة من هناك. أما في جانب أبي عبيدة بن الجراح فقد اشتد القتال حتى فقد كثير من المسلمين أبصارهم بضرب النبال، فتراجعوا قليلا لتفادي السهام، وسمي ذلك اليوم يوم فقء العيون. بعدما اشتد القتال في اليوم الرابع ولاحت للمسلمين علامات انهزام، نادى عكرمة بن أبي جهل جيش المسلمين طالبا من يبايعه على النصر أو الشهادة، فخرج معه 400 مجاهد، قاتلوا الروم وأوقفوا زحفهم وكبدوهم خسائر كبيرة، واستشهدوا جميعا. ولما اطمأن عكرمة للنصر حمد الله مرتاحا، ثم استشهد متأثرا بجروحه. في اليوم الخامس فاوض الروم المسلمين على هدنة، فاجتمع قادة المسلمين، ورأى بعضهم الهدنة نصرا، ورأى آخرون الاستراحة والعودة في يوم آخر، فالجنود مصابون ومنهكون. لكن خالد بن الوليد أقنع قائد جيش المسلمين أبا عبيدة بن الجراح برفض الهدنة، إذ أدرك أن الروم لم يعودوا قادرين على النزال، ورأى حسم المعركة للتنازل. في اليوم الأخير خرج أبو عبيدة لمنازلة قائد الجناح الأيمن غريغوري بعدما طلب منه الأخير ذلك، وكان مقاتلا قويا معروفا وذا بنية جسدية ضخمة. وكلف أبو عبيدة خالد بن الوليد بخلافته في الولاية إذا قتل في هذا النزال، وتوجه نحو غريغوري، وبدأ النزال تحت أنظار الجيشين. وحاول القائد الروماني قتل والي المسلمين بالحيلة، لكنه لم يتوقع خطوة أبي عبيدة الذي هجم عليه بسيفه، فأصاب عنقه فقتله، ليأمر خالد بالهجوم الشامل.
كان فاهان قائد جيش البيزنطيين يراقب مجريات المعركة وتطورها، فلاحظ أن جنوده بدأوا يخسرون المعركة، ثم ما لبث أن لمح سحابة غبار قادمة من الشمال، وكانت تلك هي الفرقة السرية التي خبأها خالد لتهاجم البيزنطيين من الخلف. فالتمس فاهان من فوره طريقا عبر الشمال ليفر مع 40,000 من فرسانه. وعندما انتبه خالد لفرار فاهان الذي كان قاصدا دمشق، لحقه بعدما استأذن أبي عبيدة، واشتبك خالد وفلول الجيش البيزنطي، فقتل فاهان وكثير من جنده. ولما انتهت المعركة أرسل والي الشام أبو عبيدة بن الجراح إلى الخليفة عمر بن الخطاب يعلمه بالنصر. وكان عمر رضي الله عنه لم ينم منذ 3 أيام انتظارا لخبر من اليرموك، فلما وصلته البشرى خر ساجدا شكرا لله. تسببت المعركة في خسائر مدوية للروم، وكانت من أعظم المعارك تأثيرا في الفتوحات الإسلامية. وبعد المعركة استقر المسلمون في بلاد الشام بعدما فتحوها كلها مدينة، ثم وصلوا منها إلى الشمال الأفريقي، فكانت فاتحة للتمدد الإسلامي في القرون التالية. استشهد من المسلمين 3000 وخسر البيزنطيون 70,000، وقال بعض المؤرخين إنهم وصلوا إلى 120,000. وكان من شهداء المسلمين عكرمة بن أبي جهل وضرار بن الأزور وهشام بن العاص وأبان بن سعيد.